السلام عليكم. اليوم أحب أشرح على موضوع المسفاير اللي موجود ببعض السيارات، خاصة هاي الفترة فترة يعني فصل الصيف شوية يكون نظام الاحتراق ضعيف لأنه الجو حار ويصير عطلات مضخة الوقود اللي يسموها الفيت بوم. هاي عندنا اليوم سيارة ليفان صيني، هاي صناعة صينية. هاي سيارة صاحب السيارة يقول السيارة تخربط وتأخر بالتشغيل وبيها ريحة غاز حسب ما يوصفها صاحب السيارة. إنه طبعا فحصتها بجهاز فحص السيارات وتبين اكو مشكلة هنا مسفاير بكل الخانات، ويركز لي بنفس الوقت مسفاير بالخانة الرابعة. المسفاير معناها نظام الاحتراق ضعيف او نظام الاشعال ضعيف. فأنا كمختص يعني بصيانة السيارات أول ما رحت على البلكات، لأن المسفاير أسبابها هواي. أول سبب لازم يتشيك البلك، يتشيك المجول، يتشيك المسطرة مال النوزل احتمال بها انسداد، أو النوزل احتمال ما مضبوط، شغله ما مضبوط. أحيانا يكون المسفاير بالواشر، هذا الواشر الجوي مو هذا نازل يعتبر. بس لا اقدر ارفع لكم اياه وراكم اياه، بس ما اقدر شوي اسيطر على التصوير. راكم شوية صعوبة ما اقدر اسيطر. هذا الواشر، هذا جوه، هذا الواشر اذا صار بيه تيبس او تشققات راح يدخل هواء للمحرك، فراح يصير عندنا احتراق ما مضبوط. وهذا الاحتراق ما مضبوط هم يكتب لنا مسفاير، احتراق ضعيف بالسيارة. انا اول ما رحت على البلك طبعا وفعلا طلع مضبوط. هذا كاتب لي الجهاز مسفاير بكل الخانات، ويركز لي يكتب لي مسفاير احتراق ضعيف بالرابعة، وفعلا هذا البلك كلش تعبان لقيته بالخانة الرابعة. شلون راح نحسب الخانات؟ نعمل كل السيارات في العالم، كل السيارات يعني نحسب الخانات الأربع سلندر أو 6 سلندر المحرك الواحد، نحسبها منها، نوقف مقابل السيارة تمام ونحسب منها على ايدنا اليسرى. هنا هذا رقم 1، خانة رقم 1، خانة رقم 2، 3، 4. كتب لي هو هنا بالخانة الرابعة. أكد لي جهاز خانة رابعة بها خلل بسفار، فلقيته كلش تعبان. هذا فعلا تعبان، البلك مستحق أكثر من اللازم، ما مشتغل، والباقيات هم تعبانة. راح أبدلها بلكات جديد ان جي كي، هذا خوش شركة يعني ممتاز. وراح أسوي له إدامة على النوزلات وعلى التشويتار، وأسوي له تنظيف حجر الصالونسة، لأنه هو كاتب لي جهاز فحص سيارات كود 420 اللي هو له علاقة بمجموعة الإكزوز. راح أفتح حساس صالونسة وأتأكد إذا الفلاتر موجودة، يعني الأمور طيبة تمام. إذا الفلاتر وسخة، وإذا كتب لي العفو إذا فتحت الإكزوز ما لقيت فلاتر، إذا السبب هذا مو عطل، السبب يكون الفلاتر ما موجودة. اللي هنا يصير الفلاتر تصير هنا بالإكزوز. وإن شاء الله أراويكم فيديو ثاني شو السيارة صافية وشغالة بصورة صحيحة. تحياتي، ورشة مهدي ناصرية، حي الشهداء، مجاور جامع المحسن، لفحص وبرمجة وصيانة كافة أنواع السيارات الحديثة، كهربائي سيارات.